أجدد الترحاب بكم أعزائي التلاميذ عزيزاتي التلميذات. وصلنا الآن إلى الجزء الثاني من محور الطبيعة موضوعا للنشاط الإنساني. هذا الجزء المعنون ب من السيطرة على الطبيعة إلى الانسجام معها. ولا بأس أن نعيد التذكير بإشكال هذا المحور، حيث تساءلنا عن العلاقة التي يمكن أن يقيمها الإنسان مع الطبيعة. أية علاقة إذن أقامها الإنسان مع الطبيعة؟ هل هي علاقة انسجام وتوازن وتناغم، أم هي علاقة سيطرة وتحكم واستغلال؟ كما تابعتم معنا أعزائي عزيزاتي، فإن الإشكال الذي طرحناه جعلنا نتوقف عند تصور للفيلسوف الفرنسي ديكارت، الذي أكد أن علاقة الإنسان بالطبيعة مطبوعة بسعيه، أي الإنسان، إلى إحكام سيطرته على الطبيعة وتسخيرها لصالحه. نفس الإشكال يفتحنا على تصور مغاير يمثله الفيلسوف البريطاني برتراند راسل. هذا الفيلسوف الذي عاش في الفترة الممتدة ما بين 1872 و 1970، وهو عالم رياضيات ومفكر وأديب، عرف بغزارة إنتاجه، بحيث وصل مجموع ما كتبه حوالي 35 كتابا، فضلا عن العديد من المقالات. ومن أبرز كتبه يمكن أن نذكر مبادئ الرياضيات، الأصول الرياضية، مشكلات الفلسفة، مدخل إلى الفلسفة الرياضية، إلى غيرها من الكتب. وقد حصل راسل سنة 1950 على جائزة نوبل للآداب لجرأته في التصريح برأيه ومناهضته للحرب. يكشف راسل عن التناقض بين الرهان المبدئي والأساسي للعلم وبين نتائج العلم على المستوى المادي والملموس. ومعنى ذلك أعزائي عزيزتي هو أن العلم طرح آمالا كبيرة أمام البشرية، وأن نتائجه دائما يكون الهدف منها هو تحسين حياة الإنسان وكل ما فيه خير البشرية. إلا أن الواقع الملموس يكشف لنا وجها آخر لنتائج العلم، يتمثل ذلك في أشكال من الضرر التي يمكن أن يلحقها العلم بالطبيعة وبالإنسان على حد سواء. فالعلم كما نعلم ساهم في تيسير حياة الإنسان. مثلا يمكن أن نتحدث عن الأبحاث الطبية التي تساهم في وقاية الإنسان من الأمراض وإيجاد لقاحات للأوبئة والفيروسات بشكل عام. وكذلك للعلم نتائج سلبية تتمثل
في أشكال من الضرر التي يمكن أن تلحق بالإنسان. يمكن هنا أن نستحضر كأمثلة الهندسة الوراثية، الاستنساخ، وغيرها من الاستعمالات اللا أخلاقية للعلم. إذن نجد مع رسل أن علاقة الإنسان بالطبيعة عرفت مرحلتين أساسيتين. المرحلة الأولى التي تميز بها اليونانيون تمثلت في وجود علاقة حميمية بين الإنسان اليوناني والطبيعة، وهي علاقة قائمة على الحب وعلى نظرة شاعرية ناتجة عن عقل عاطفي جبار. هي علاقة انسجام وتماهي راجعة للنظرة التأملية التي تميز بها اليونانيون. أما المرحلة الثانية فتمثلت في لحظة العلم الحديث التي شكلت تحولا كبيرا وخطيرا في تصور الإنسان للطبيعة. فبدل النظرة التأملية التمتعية التي كانت خاصية اليونانيين، أحل العلم مكانها نظرة قائمة على السيطرة والهيمنة وعلى التحكم في الطبيعة واستنزاف مواردها. انطلاقا من تصور رسل يمكن أن نصل عزيزي التلميذ عزيزتي التلميذة إلى الخلاصات الآتية: ضرورة القيام بمراجعة نقدية شاملة لنتائج العلم والنزعة التقنية، لأن غاية الحياة بالنسبة للفرد هي الأشياء التي يرغبها والتي تكفل له الأمن والطمأنينة والبهجة والسرور. فالعلم الحديث شكل تحولا خطيرا في تصور الإنسان للطبيعة، لذلك ينبغي إعادة النظر في هذا التصور. نلاحظ إذن في هذه الشريحة التي تمثل خطاطة المفاهيم الأساسية لهذا المحور أن العلاقة بين الإنسان والطبيعة عرفت مستويين. يتمثل المستوى الأول في المعرفة التي تقود إلى السيطرة من أجل تحقيق المنفعة، ثم المستوى الثاني المعرفة المرتبطة بالتأمل والتي ينتج عنها الاستمتاع. وفي كلا المستويين فإن النتيجة المراد الوصول إليها هي تحقيق السعادة بالنسبة للإنسان، إلا أن ما يمكن أن نلاحظه هو أن إسراف الإنسان في السيطرة على الطبيعة من أجل تحقيق مصالحه وغاياته المختلفة اجتماعيا وسياسيا واقتصاديا يؤدي إلى نتائج عكسية تتمثل في إلحاق الأذى والضرر بالإنسان وبالطبيعة على حد سواء. ونحن نلاحظ أن الطبيعة لا تقف مكتوفة الأيدي أمام استغلال الإنسان لمواردها واستنزافها. فغالبا ما تكشف الطبيعة
عن ردود أفعال تكون غالبا مؤلمة للإنسان، تتمثل في كوارث طبيعية أو في أمراض مستعصية أو في فيروسات معينة تلحق الأذى بصحة الإنسان وتثير لديه الخوف والقلق. عزيزتي التلميذة، عزيزي التلميذ، انطلقنا في هذا المحور من التساؤل عن علاقة الإنسان بالطبيعة، وما إذا كانت علاقة انسجام وتناغم وتوازن، أم هي علاقة سيطرة وتحكم واستغلال، حيث توقفنا عند تصورين أساسيين. الأول يمثله الفيلسوف الفرنسي ديكارت، الذي أكد على أن الطبيعة مجالا محكوما بقوانين، إذا ما استطاع الإنسان معرفتها تسنى له السيطرة عليها واستغلال ثرواتها لمصلحته. وبالمقابل توقفنا عند تصور الفيلسوف البريطاني راسل، الذي اعتبر أن الفلاسفة اليونان الأوائل أقاموا علاقة حميمية مع الطبيعة، أفصحت عن الرغبة الدفينة في المعرفة، مع نظرة شاعرية غايتها البحث عن السعادة داخل الاحترام والتوافق مع الطبيعة. إلا أن لحظة الفكر العلمي الحديث شكلت منعطفا حادا أصبح معه الإنسان طاغية على الطبيعة ومحولا لها إلى موضوع للاستغلال المادي. وفي الأخير أود أعزائي عزيزاتي أن أحثكم على ضرورة الاشتغال على صياغة فقرة لإبراز هذا التقابل القائم بين التصور الذي يدعو إلى ضرورة إحكام السيطرة على الطبيعة وتسخيرها لخدمة مصالح الإنسان، والتصور الذي ينبه إلى ضرورة إقامة علاقة انسجام وتناغم مع الطبيعة في احترام لقوانينها وفي توافق معها. شكرا على تتبعكم واهتمامكم. إلى اللقاء.